بنذكركم بمهرجان سوبر الكترون اللي مسوينه جولي شيك تاريخ 15 سبتمبر، خصومات على كل الالكترونيات، اذا لقيتوهم بمكان ثاني ارخص جولي شيك يرجع لكم الفرق.